أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا الشيخ محمد وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة والصلاة محمد الصلاة والفضيلة والدرجة الرفيعة الرحمن محمود وارزقنا